السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا شباب. لو حضرتك بتربي فراخ بيضة، سواء كنت بتربي 50 كتكوت أو حتى 50,000 كتكوت، وجات الظروف بغض النظر عن الاسباب، المهم ان انت الكتاكيت بردت منك. انتوا عارفين طبعا ان في حاله البرد يا شباب بيحصل ان الكتاكيت بيجي لها CRD او الالتهاب الرئوي، وتبدا تنفق وما تكبرش. ده ان يعني عاشت الفرخ حتى لو قاوم وعاش معاك، ممكن يجي في العمر الكبير تلاقيه سردة وما كبرش ووزنه ضعيف. طيب ازاي نتفادى احنا بقى في الاول خالص، اول ما المشكله جت في عمر 3 4 ايام الكتاكيت بردت منك، تعمل ايه بسرعة علشان تتلافى كل المشاكل اللي احنا عارفينها ومعظمنا اكيد ده في يوم من الايام الموقف ده؟ هل نحط مضادات حيوية؟ طيب ماشي، لو هنحط، ما هي المضادات الحيوية المناسبة في العمر ده في اول اسبوع؟ طيب هل اللي بيربي 50 كتكوت زي اللي بيربي 50,000؟ أكيد في فرق. فاحنا هنعرف دلوقتي لو أنت بتربي في كمية قليلة هتعمل إيه، ولو أنت بتربي في كمية كبيرة هتعمل إيه. طيب النقطة الأخيرة، إيه هي بقى الحاجة أو التركة اللي ممكن نعملها علشان كمان نساعد الدواء؟ يعني إحنا بنقول دايما إن الدواء ده مجرد عامل مساعد، لكن التربية هي الأهم. إيه هو بقى الحاجة اللي ممكن نعملها في التربية للفراخ، إحنا نعملها بإيدينا علشان بسرعة نتفادى المشكلة دي إن شاء الله حلقة النهاردة. أرجو إنها تعجب حضراتكم، واللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك حالا علشان يصله كل جديد. وما تنسوش طبعا كالعادة ننزل في التعليقات نصلي على حبيبنا المصطفى عليه الصلاة والسلام. ويلا بينا حالا نبدأ على بركة الله. اهلا وسهلا يا شباب. دلوقتي عايزين نعرف لو الكتاكيت بردت مننا اول 3 4 ايام، وحابين ان احنا نحط دواء مضاد حيوي علشان يعالج او يسيطر على مشكلة البرد. طبعا زي ما انا قلت في المقدمة، اللي بيربي 50 كتكوت مش زي اللي بيربي 100,000 كتكوت. طيب انت لو بتربي في 50 كتكوت، 100 كتكوت، 200 كتكوت، ايا ما كان الرقم، لو انت في تربية منزلية ممكن ان انت تجيب مضاد حيوي زي انروفلوكساسين، هتلاقيه في الصيدليه البيطريه، ازايز 100 سم موجوده متوفره. طيب افرض ان انت ما لقيتش انروفلوكساسين، هتسال على دوكسي سايكلين. طيب لو انت راجل بتربي في كميه كبيره، فهتقدر ان انت تحط لينكوس بكتين، اقوى وافضل مضاد حيوي في العمر ده اللي هو عمر 5 6 ايام، علشان يعالج مشكلة البرد، وفي نفس الوقت هيسيطر ويعمل كنترول على الكوليستريديا، وفي نفس الوقت هينشط نمو الكتاكيت تاني لان البرد بيقلل نمو الفراخ. هو مضاد حيوي اسمه لينكو سبكتين. هو غالي طبعا، لكن احنا بنقول في الكميات الكبيرة ايه، الغالي ده هو اللي هيكون ارخص، لانك مش هينفع تستنى لما المشكلة تزيد في العمر الكبير، لان ال 50 جرام فرق في الوزن في 10,000 كتكوت بيعمل رقم كبير جدا يعني. فحضرتك لما بتحط العلاج في الاول، اولا اوفر ليك كميه ميه قليله، طبعا الكتاكيت ما بتشربش كتير، وزن الكتاكيت قليل، فهتلاقي التكلفه بتاعه المضاد الحيوي نفسها قليله، وبتعالج المشكله من الاول بدري بدري. فاوعى تكسل او تتهاون ان انت ايه، لا بسرعه فعلا لازم اجيب مضاد حيوي زي اللينكوس بكتين عمر 4 5 6 7 ايام من المنطقه بتاعه الايه اللي هي الكتاكيت طلعت من البرد وعايزه تتعالج. في الوقت ده هيبقى معاك اللينكوس بكتين هو افضل اختيار. طيب فرضا ما لقيتش لينكوس بكتين في الصيدليه، ممكن تستخدم سبايراميسين اللي هو الاسم التجاري ممكن سوانو، او اريثروميسين. والثلاثه دول يفضل انك تحط معاهم كوليستين، يعني سواء لقيت لينكوس بكتين او لقيت سبايراميسين او لقيت اريثروميسين حط معاه كوليستين. يبقى طيب سؤالنا هنا، هل مجرد ان احنا حطينا الدواء دورنا انتهى، ولا في حاجه او تركه نقدر ان احنا نعملها للفراخ علشان برضو تستعيد عافيتها بسرعه تاني؟ طبعا في، وده اللي انا قلت عليه في المقدمه، احنا نقدر في الوضع ده اللي هو عمره 5 6 7 ايام ده، لو الكتاكيت بردت منك في اول 3 ايام، ان انت تزود الحراره في الفتره اللي انت خلاص لقيت الغاز وخلاص عرفت تسيطر على مشكلتك. في الوقت ده ما تمشيش بقى على برنامج الحراره الطبيعي، لا زود الحراره درجتين عن الطبيعي. يعني لو الحرارة عمر 5 6 أيام المفروض تكون 31، لا خليك انت تاني على 33، خليها أزيد بدرجتين. ليه؟ انت زي ما بتبرد، الإنسان فينا لما بيبرد بيدخل في البطانية ويدفى وبتاع
حتى لو عرق بيفضلوا برضو يغطوه، علشان الدفى ده او الحراره الزايده دي زي ما بنقول كده بتدفي عظمك. خلي شعارك دايما في الكتاكيت في الاول ان الدفى عفا، يعني اول 15 20 يوم اهتم بالدفى، لان في الاول كده اللي يهم الفراخ هو عمليه الدفى. بعد 20 يوم بيبقى الاهتمام بالاكسجين بالتهويه، لان خلاص الفراخ بتكون ريشت. وانا شرحت الكلام ده في فيديوهات قبل كده، طبعا حضراتكم اللي ما سمعهاش يرجع يتفضل يسمعها في القناه، فيديوهات كتير كلها فيديوهات تعليميه. واللي عنده اي سؤال يكتب لنا في التعليقات، وان شاء الله نكون عند حسن ظن حضراتكم. وبكده يا شباب نكون احنا عرفنا لو الكتاكيت بردت منك اول 3 ايام هنحط مضاد حيوي ايه في الكميات الصغيره، ومضاد حيوي ايه في الكميات الكبيره، ونعمل ايه زي ما قلنا نرفع الحراره درجتين علشان نستعيد عافيه الكتاكيت مره اخرى. ارجو ان تكون المعلومات سهله وبسيطه وواضحه لحضراتكم. يا رب اشوفكم دايما في خير واحسن حال. كان معكم الدكتور سامح عسل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.